بحلمكم كيف تسوي زي ده. فيلا نبدأ. هذا هو الحبل، وطبعا لا تقصوه كده، خلوه موصول معاها. طبعا الحين بدخل هنا لين ما تصير صورة على قد يدي، وانتوا كمان سووا على قد يدكم وربطوها. الحين بوريكم كيف. شوفوا يا جماعة، ربطتها والحين ظل عندي هذا الخيط موصول معاها. الحين ندخل فيه خرزات، والحين هذا الخيط دخلنا فيه الخرزات، والحين هنا بعد الفراشة ندخل كم وحدة، والحين بندخل خاتم كده، وكده صار عندنا. الحين نفصل شوية وناخذ عشان الخاتم ونربطها كده. نجيب كده الخيط ندخله هنا كده. أول شيء ناخذ هذا، أنا أخذت على قد إصبعي